ممنوع. النساء والرجال بالمصعد ممنوع. الدخان بقلب المشفى ممنوع، اللي بده يدخن بيطلع لبرا، تعملوا له استراحة برا، بيدخن برا. جوا ممنوع. اول شيء هي اسمها مشفى، صح حكي؟ وانتم سبحان الله اطباء بتعرفوا الطب اكثر مني. اهلا وسهلا. مظبوط حكي ولا حكي؟ 100%. نحن بدنا نداوي الناس اللي مرض الناس. اهلا، بدنا نداوي الناس. صح حكي؟ بارك الله فيك. اهلا وسهلا. شو مطلوب مني نحن جاهزين، وكل شخص كان موظف بضل على راس عمل. راس عمل. ممنوع منع بطن يطلع من راس عمل. ان شاء الله الامور على احسن. ان شاء الله. واي تعليمات بدكم اياها نحن جاهزين، رائدنا ست شو بتريدوا نحن جاهزين. اهلا وسهلا. وعليكم الامان، امان بالله. اهلا وسهلا فيك. شرفتوا، اهلا وسهلا. شرفتوا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا فيك. هلا قصدت هلا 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 الامور هون يعني ما بتصير شغله. بدها بنزين، بدها كذا.